التي شكل على موجبها مجلس الحكومة والحكومة الانتقالية والمجلس الوطني سوف تفرز في الانتخابات القادمة. أما لو أجلت الانتخابات إلى سنتين ربما ستظهر قوى سياسية جديدة وتتبلور. هنالك الكثير من الناس المعارضين لهذا الوضع، ولكن أفكارهم السياسية خطابهم السياسي غير متبلور إلى الآن. يعني نحن لم نسمع وجهة نظر سياسية متكاملة لهيئة علماء المسلمين وهم جهة سياسية، أو تيار السيد مقتدى الصدر لم تتبلور أفكارهم، ولا ضير في ذلك. هم كانوا تحت القمقم، الآن رفع القمقم، بحاجة إلى وقت يلتقطوا أنفاسهم ليرتبوا أمورهم ومن ثم يدخلوا الانتخابات. على كل نتابع المزيد عن العراق بعد فاصل قصير، ابقوا معنا. قراءة عربية لصحف الغرب بين واقع الهيمنة. الشعب الأمريكي، وهذه نقطة نظرية، يبدو أن له ثقة عمياء في حكومته. وفسحة التحريض. القوات الأمريكية موجودة وستبقى. نافذة على الصحافة الغربية، نستعرض من خلالها وإياكم أهم ما تناولته الصحافة الدولية من تحليلات وتقارير، وأبرز ما ورد فيها من عناوين. السلطة الرابعة الليلة 5:30 بتوقيت غرينتش على شاشة العربية. مشاهدينا الكرام، نجدد التحية واللقاء مع السيد أياد جمال الدين. كنا قد أشرنا إلى أن الانتخابات يمكن أن تفرز تيارات أو قوى سياسية جديدة على الساحة العراقية. برأيك إلى أي مدى يمكن أن تفرز هذه الانتخابات تيارات دينية بشكل سياسي؟ أظن حسب يعني فهمي للشارع العراقي أن الخطاب الديني ليس له كبير مؤيدين، لعله لا يتجاوز 15% من الشعب العراقي يؤيد التيارات الدينية السنية والشيعية. العراق لا يمكن أن يكون دولة إسلامية أو دولة دينية. أولا إسلام مجرد ما في، يعني هنالك مغالطة. إسلام مجرد ما في مذاهب سنية ومذاهب شيعية وفي غيرها، والعراق لا يمكن أن يتقبل حكومة شيعية ولا حكومة سنية. العراق فقط أم دول الجوار أم؟ العراق فسيفساء، فيه شيعة وفيه سنة وفيه أكراد وتركمان ومسيحيين وصابئة ويهود ومسيحيين وأشكال يعني مختلفة. فلا يناسب العراق إلا أن تكون هنالك دولة علمانية، دولة خدمات فقط، يعني دولة غير أيديولوجية. الدين له مؤسسات دينية ترعاه، المجتمع له مؤسسات دينية ترعاه، أما الدولة يجب أن تكون دولة خدمات غير مؤدلجة بأي أيديولوجيا دينية أو غير دينية. وأثبتت الحكومات الأيديولوجية على مر التاريخ أنها فاشلة، وأنها دمرت نفس الأيديولوجيات التي تحملها. الدولة السوفيتية، الاتحاد السوفيتي السابق هو الذي دمر الفكر الشيوعي، لأنه جعل منه صنم ولا يمكن تطويره أو تحويره. العراق المستقبلي أظن أن الشارع السياسي العراقي قريب جدا من تبني العلمانية كمشروع للدولة العراقية الحديثة. يعني هذه وجهة النظر ألا تعتبرها يمكن أن تكون مرفوضة من قبل العديد من التيارات والقوى الدينية السياسية الموجودة في العراق، ولا سيما الشيعية التي تحلم بأن يكون لها الحكم نظرا لأنها الطائفة الأكبر؟ يمكن أن يحكم. الآن في تركيا الحزب الحاكم هو فرع إخوان المسلمين في تركيا، ولكنه يحكم في نظام حكم علماني. فيمكن لحزب إسلامي سني أو شيعي أن يحكم البلاد وفق دستور علماني، لا ضير في ذلك. يمكن أن يكون رجل معقل أو معمم أو يلبس البدلة، يعني يمكن أن يحكم في نظام حكم علماني، هو يحكم وفق الدستور ودينه في بيته وفي المجتمع وفي مجال آخر يمارس دينه. ولكن عفوا، يعني هناك سؤال كبير يطرح نفسه، رجل دين ويطرح العلمانية كشكل دولة أو حكم، أليس من المستغرب ذلك؟ لا، أنا أتصور أنه واجب أنه على رجل الدين أن يدعو للعلمانية، لأن هنالك تزييف تاريخي كبير، هنالك استغلال الدين منذ 15 قرن إلى الآن. يتكلمون باسم الإسلام، وما في واحد أضر بالإسلام ودمر الإسلام إلا الدولة الإسلامية العربية التاريخية، يعني دولة بني أمية والعباسية والعثمانية،
كلها دول إسلامية، وهي التي دمرت الإسلام، وهي التي فرقت الإسلام إلى شيع ومذاهب وأحزاب وطوائف مختلفة، وهي اللي قتلت كل صوت حر. الحلاج قتل، وبشار بن برد قتل، والسهروردي قتل، وما في صوت حر في العالم العربي والإسلامي إلا قتلته الدولة العربية الإسلامية باسم الدين. يجب أن نقلم أظفار الدولة ونخلص الدين من الدولة. طيب هذا على صعيد الدولة، ولكن على صعيد الطائفة، يعني أنت عفوا رجل دين شيعي، ولكن هذا لن يؤثر على موقفك في العراق وعلى موقف المرجعية الشيعية والقوى الشيعية الموجودة في العراق منك. المرجعية الشيعية ليست لها مشروع سياسي، ولم تتبنى أطروحة سياسية، وإنما فتحت الباب على مصراعيه، وهذا من روائع حكمة المرجعية ورشد المرجعية، أنها فتحت الباب واسعا إلى الساسة العراقيين أن يمارسوا العمل السياسي. واكتفت مرجعيتنا الرشيدة بالتوجيه الأبوي والرعائي للجميع، وتتدخل في الأمور المعضلة لبسط السلم والأمن والمحبة والإخاء. المرجعية الدينية ليست لها مشروع سياسي، والعلمانية لا تتعارض مع المرجعية ولا تنافسها، إنما العلمانية التي نتبناها هي تريد أن تضع كل شيء في مكانه. المرجعية الدينية لها الأبوة للمجتمع ورعاية المجتمع دينيا وأخلاقيا، وكذلك الأسرة، وإنما الحكومة يجب أن تكون حكومة خدمات غير أيديولوجية ولا تدعي التحدث باسم الله. طيب هذا إذا كان رأيك، هل هو رأي الجميع في العراق يعني كشكل دولة، أم أن هناك نسبة كبيرة أيضا تنادي بالعلمانية، خاصة أن ما نراه على واقع الأرض يحمل شعارات دينية باسم الله وباسم أمور عديدة تقام في المناطق العراقية؟ نعم، النخب المثقفة في العراق تقريبا أغلبها تطالب بالعلمانية، مع أنهم متدينون ملتزمون. هنالك نساء محجبات وناس رجال يعني أيضا متدينون، ولكنهم يطالبون بإقامة نظام حكم علماني. وهنالك أيضا أحزاب سياسية دينية تطرح مشروعها. الفيصل هو رأي الشعب العراقي، وأظن أن الشعب العراقي ذكي بما فيه الكفاية ليختار الأصلح. طيب يعني العلمانية على أي نسق برأيك؟ يعني كدولة علمانية أي حكم، هل هو على النسق الأوروبي أم على أي نسق أو تجربة؟ العلمانية ليست دين. العلمانية ليست دين وليست أيديولوجية، وإن تحولت في الفترة الأخيرة في فرنسا إلى أيديولوجية وإلى دين مقابل الأديان. عندما حرموا الحجاب أصبحت العلمانية دين. العلمانية طريقة حياة، أسلوب في الحكم، هي ليست أيديولوجية. وإذا تأدلجت العلمانية أصبحت كفر وتجديف، وأنا ضد العلمانية الأيديولوجية. وإنما إذا كانت العلمانية كأسلوب لإدارة شؤون البلاد، وترك الدين للمؤسسات الدينية، وترك أفكار الناس هم يختاروها. الدولة ليست المهيمن وليست المشرف على أفكار الناس ودين الناس وعقائد الناس، وإنما تكتفي بالخدمات فقط. هذه العلمانية التي نراها، وهي متمثلة أيضا في لعله في أمريكا أو كندا أو غيرها. أما في أوروبا وفرنسا تحولت العلمانية للأسف إلى أيديولوجيا كما هي في تركيا. كيف يمكن استقطاب القوى السياسية الموجودة في الشارع العراقي الآن كقوى سياسية أو حزبية أو ميليشياوية أو حتى دينية ضمن هذه الفكرة، فكرة الحكم ودولة علمانية؟ إذا الشارع السياسي طبعا كثير منه هو علماني، يعني الأحزاب الكردية وهناك كثير من الأحزاب العربية هي علمانية يعني في توجهاتها، وليبرالية أيضا، ولا مشكلة معها. هنالك أحزاب إسلامية شيعية أو سنية أو كردية موجودة أيضا ولها حصتها في الشارع السياسي العراقي. أظن أن الشعب الناس إذا فهموا العلمانية، وهم سيفهمون بلا شك، وكثير منهم يفهمون أن العلمانية لا تعارض الدين ولا تقدم البديل للدين، وإنما هي أسلوب للحكم. الآن تقريبا شبه علمانية موجودة في العراق. في كردستان مورست العلمانية لمدة 13 عام مع حفظ الشعائر الدينية والمساجد وغير ذلك، والناس مسرورين ومبسوطين كما يقول اللبنانيون للعلمانية الموجودة يعني في تؤيد كردستان. فصل الدين عن الدولة بهذا الإطار؟ بلا شك. طيب هناك مسألة، أو فصل الدولة عن الدين. فصل الدولة هو ورجال الدين هل سيرضون بهذه الفكرة؟ رجال الدين يسمح لهم بالعمل السياسي كما يسمح لرجال الطب ورجال الاقتصاد ورجال الفن، كل واحد من حقه أن يمارس العمل السياسي. يعني أنت تقول يسمح له، ولكن البعض يرى غير ذلك، أنه تهميش للقوى الدينية. لا، ليس تهميش. رجل الدين كما هو رجل الاقتصاد كما هو رجل الفن يستطيع أن يمارس عملين، يستطيع أن يكون طبيب وسياسي، يمكن أن يكون رجل دين وسياسي، يمكن أن يكون رجل فن وسياسي، لا ضير في ذلك. طيب سماحة السيد، هناك موضوع بارز في الآونة الأخيرة على الساحة العراقية وهو العلاقة مع إسرائيل.
يعني بالأمس كان هناك زيارة لأحد المواطنين العراقيين، لن أقول أبدا المسؤولين، الذي زار إسرائيل للمشاركة في مؤتمر ما، وبالتالي صرح أن هناك العديد من الشخصيات التي تنادي بضرورة ربط